2007. ايوه 16 سنه. ومشت الامور كويس الحمد لله كويس قوي الى حتى بدايه العام الماضي. أيوة. في الاجواء يناير 22 بدا الالم يبعد علي. يعني حوالي 14 سنه. كويس ماشي الحمد لله بفضل الله. والالام الجديده مشابهه للالام القديمه ولا شيء مختلف؟ لا مختلف. الاول كان عندي الم في الرجل تنمل. كان عندي الم في الرجل. كنت اعاني من الرجل اليمنى. الحمد لله بعد ما اجريت العمليه عندك جزاك الله خير ارتحت من الالم هذا. انام طبيعي عادي. صح في الم في منطقه الحزام صحيح لكنها مشي الحمد لله. مشوار طويل هو اللي يأثر عليه في سيارة أو كذا. إذا جلست طولت في الجلسة كذا أتعب شوية. هذا اللي أعاني من هذا. كذا الحمد لله. لا والله اختلف الوضع عن الحمد لله. وده مهم. أصل موضوع تنميل الرجل ده هو المخيف. يعني أول ما يبتدي الألم في الرجل معناه أن العصب ده تعبان ممكن يؤدي إلى ارتخاء في الرجل ويؤدي إلى سقوط في القدم. يعني فاهم زي حضرتك. يعني العلامة اللي دايما اللي احنا بنحذر اللي احنا بننتبه إليها تنميل. مفيش تنميل يبقى كلها آلام زي اللي ركبته وجعته زي اللي ظهره بيوجع. يعني فاهم ازاي؟ يعني الموضوع ما بيبقاش الخطورة اللي فيها تنميل. راح التنميل بنقول الحمد لله نجحنا بفضل الله احنا ننقذ العصب.